الطريقة الطبيعية لعلاج السعال، أفضل الأعشاب المهدئة. هل تعاني من السعال المستمر وتبحث عن طرق طبيعية لتهدئته باستخدام الأعشاب؟ في هذا الفيديو سوف نستعرض بعض الأعشاب المهدئة التي يمكن أن تكون فعالة في التخفيف من السعال وتهدئة الحلق. أولاً، الزعتر يعتبر من بين الأعشاب الفعالة جداً لتهدئة السعال، إذ أنه يحتوي على مواد مضادة للبكتيريا وكذلك يساعد في الاسترخاء وتهدئة عضلات الحلق بشكل فعال. يمكن تحضير شاي الزعتر بإضافة ملعقة صغيرة من الزعتر إلى كوب من الماء المغلي وتناوله 3 مرات يومياً. ثانياً، الكمون هو عشب آخر يمكن أن يكون مفيداً جداً في التخفيف من السعال، حيث يعمل كمادة مضادة للالتهابات ويساعد على تهدئة الحلق بشكل ملحوظ. يمكن تحضير شاي الكمون بإضافة ملعقة صغيرة من الكمون المطحون إلى كوب من الماء المغلي وتناوله عدة مرات خلال اليوم. ثالثاً، العرقسوس، المعروف بأنه يحتوي على مركبات مضادة للالتهاب، يعتبر فعالاً في تخفيف التهاب الحلق ويساعد في التخلص من السعال بشكل فعال ومستمر. يمكن صنع شراب العرقسوس بإضافة ملعقة كبيرة من جذور العرقسوس المجففة إلى كوب من الماء المغلي وتناوله مرتين يومياً. رابعاً، النعناع، الذي يعد من أفضل الأعشاب الفعالة لتهدئة السعال، يعود ذلك لوجود مركبات مضادة للالتهاب فيه، مما يجعله مفيداً للغاية. يمكن تحضير شاي النعناع بإضافة ملعقة صغيرة من أوراق النعناع المجففة إلى كوب من الماء المغلي وتناوله 3 مرات يومياً. خامساً، الزنجبيل، والذي يعمل بشكل فعال كمضاد للأكسدة ومضاد للالتهابات، يساعد بشكل كبير في تقليل التهاب الحلق وتخفيف السعال بشكل مستدام وملحوظ. يمكن صنع شاي الزنجبيل بإضافة ملعقة صغيرة من الزنجبيل المبشور إلى كوب من الماء المغلي وتناوله عدة مرات خلال اليوم. في الختام، استخدام الأعشاب الطبيعية يعتبر واحدة من أكثر الطرق فعالية للتعامل مع السعال والحفاظ على صحتك بشكل عام ودائم. بالرغم من فعالية الأعشاب في تهدئة السعال وتخفيف الألم، فمن الضروري مراعاة أنها ليست بديلاً للعلاج الطبي ويجب استشارة الطبيب قبل استخدامها. من الهام جداً العناية بصحتنا واتباع نمط حياة صحي، يشمل نظام غذائي متوازن وممارسة الرياضة بانتظام، لتعزيز قوتنا الداخلية وزيادة مقاومتنا للأمراض. الهدف هو العيش بصحة جيدة والشعور بالراحة في جسدك. الاهتمام بجسدك يعني الاهتمام بصحتك. إذا استفدت من المعلومات في هذا الفيديو، لا تنسى أن تضغط على زر الإعجاب والمشاركة لنشر الوعي حول هذه الحقائق المهمة. ولمزيد من المحتوى المفيد، تأكد من الاشتراك في قناتنا وتفعيل زر الجرس لتصلك التحديثات الجديدة.